يقول لو المراجل طالها كل رجال الله، كان أصبحت سلعة بدينا رخيصة، لو أنها سلعة تقارن بالأموال ما فاز فيها الزير ولا غليصة، نواجه الأنذال ونخاوي رجال، ونفوسنا الكسب المراجل بخيصة، أحد رقى القمة من الجال للجال، واحد ما نلقى في رصيدها حصيصة، لو الردي أقرب من العم والخال نبرة مثل دم الرسول وقميصه، ترى الشجاع انفز للحمل يشتال، والذيب ما يصعب علينا قنيصه، وليكثرت نقالة القيل والقال نحذر دبيب الداب ولا قريصه، أنا وسيع البال يا ضايق البال، وصدر الشمال انضاق ما لها بصيصه، لصار بعندي من الصبر مثقال أدنات شي بحسب انها عويصه، اشوم عن فعل يردي لي الحال، ونفسي ترى عن بعض الانفس حريصه، ما انثني واحمل متوني جبال، من شان ما يلحق مثيلي نقيصه، لو ما احسب للمواقف والافعال ما صرت عم الطيب ولا خليصه. كفو كفو كفو.